الكحة والعطسة ورحمكم الله. طبعا الكحة أو العطسة هي عرض من الجسم لإخراج بعض الأمور، بعض السموم، بعض الهواء. العرض هذا بيكون له أسباب مختلفة، أسباب صحية طبعا. أول الأسباب لموضوع الكحة والعطسة اللي هو حساسية الربيع، حساسية الأجهزة أو الأغشية المخاطية اللي هي بتغطي أو بتكون مغطاة للجهاز التنفسي كله، ابتداء من الأنف، من الجيوب الأنفية، يعني احتقانات الجيوب الأنفية، هذا سبب رئيسي للعطسة والكحة. بنروح على الجيوب الأنفية من الخلف، هذا سبب رئيسي احتقانها للكحة مش للعطسة. العطسة بتتخصص في منطقة الأنف من الجيوب الأنفية لتنظيفها، الكحة بتتخصص أكثر في منطقة الحنجرة والمريء والبلعوم وغازات المعدة. هذا الكحة هي عبارة عن تشنج قوي من القفص الصدري، من عضلات القفص الصدري. يعني في عندنا 75% من الهواء والشهيق والزفير مسؤولة عنه عضلة الحجاب الحاجز، اللي هي العصب تاعها، العصب الحجازي بيجي من المنطقة الأمامية اللي هي حتكون منطقة مهمة في العلاج. وباقي العضلات اللي هي العضلات الصدرية سواء الأمامية أو اللي من الأعلى. عشان هيك الناس اللي عندهم عدم قدرة تنفسية بتنفسوا برفعة أكتافهم لفوق. المفروض الأكتاف ما تتحرك لما نتنفس، إذا في عنا ضعف في هالحالة بنرفع أكتافنا. العطسة كعطسة، هاي العضلات لما تنقبض وبتخرج الهواء بسرعة 150 كيلومتر بالساعة، يعني تورنادو خارج من الرئتين ومتوجه لمنطقة الأنف اللي نعطس بشكل سريع ونقول بعدها رحمكم الله، لأنه هذه رحمة إن عطسنا. بس لما نعطس ديروا بالكم من ناحية التشنجات، أو ما تغيروا وضعية إيديكم ركبتكم، خلوكم مستقيمين، حاولوا تفتحوا ثمكم، ما تسكروا، حطوا إيديكم على بطنكم وحاولوا تعطسوا في إيديكم بالطريقة هذه اللي شوي تمنعوا أضرار التشنجات إذا تحركتوا أو أي شيء تاني. طبعا أسباب تانية، حموضة المعدة وارتجاع المريء سبب من الأسباب الرئيسية للشعور في الكحة أو بالعطسة، غير حساسية الربيع أو حساسية الجيوب الأنفية. السبب الثالث ممكن يكون أنا عندي اوريدي مشاكل رئوية، يعني في عندي التهابات في الرئة مزمنة، يعني في حالة مزمنة مش حالة لحظية فقط صار عندي كحة وعطسة وهذه بتروح يومين ثلاث. حالة مزمنة، كثير من الأمراض التنفسية بتسبب الكحة هذه، لأنها بتسبب تضيق في الشعب الهوائية، زي ما مشاكل الربو ومشاكل المياه اللي بتكون فوق على الرئة، المياه اللي في الرئة. فشو العلاجات الطبيعية للكحة والعطسة؟ علاجات احنا بنحكي مش عملية تسكين مجرد فقط للأعراض، لأنها أعراض، احنا ما بدنا نسكر أعراض، احنا بدنا نرجع للجذر. يعني هذا هو العلاج التنفسي لكل الحالات التنفسية أو أي حالة بتعاني من صعوبة بالتنفس. طبعا حالة الكحة والعطسة هذه اللي بخوف فيها أمرار وبتعطي ناس كتير للتخوف وجودها في فترة الليل، فترة المساء، بنصحى من النوم الساعة 1 2 في الليل، كحة كتيرة. وهذا ممكن الناس يصيروا يفكروا بمشاكل القلب وانسدادات في الأوعية الدموية وتجلطات في الأوعية الدموية أنها بتؤدي لكحة. فما يروح تفكيرنا لبعيد، ممكن الشغلة تكون فقط عملية أكل غير جيد في وقت متأخر من الليل، زيادة أحماض المعدة، أو مشاكل التحسسات هذه في فترة الليل دائما بتزيد.
والقحة والعطسة. فترة الليل هي فترة نوم لهرمونات زي الكورتيزول، بس الأهم من الكورتيزول إنه الأدرينالين. إذا ما في عنا أدرينالين في الحالة حنشعر في القحة، لأنه أو حتصير في تجمع للسوائل. كمان النقطة الثانية إنه وضعية النوم. طبعا إحنا لما ننام على ظهرنا، إذا كان عندنا مشكلة مريء وزيادة حموضة في الحالة هذا حيأثر. الحجاب الحاجز حيكون مضغوط أكثر، المياه حتتجمع بشكل أكثر. طيب شو الحلول الطبيعية؟ بنبلش من الحلول يعني هي شغلات هلا بحكي لكم بالنسبة، بنبلش في الأطفال بعدين للكبار. الحلول حتكون عملية تخفيف حدة الهستامين والتضخمات هذه والتشنجات اللي ممكن تكون القحة والعطسة مع البلغم. كمان البلغم أو المياه هذه السوائل اللي بتكون متجمعة وبنبزقها أو بنعطسها عن طريق الأنف، بتكون عبارة عن التهاب بكتيري. يعني بتكون في بكتيريا، التهابات، زيادة في الإفرازات. في هاي الحالة في عنا بلغم، بس زي ما احنا شفنا بفيروس كورونا التهابات فيروسية بتكون كحة جافة ما فيها بلغم. على كل هلا بالنسبة للعلاج، إذا الجيوب الأنفية من الأعلى، إذا أول طريقة بدنا نستخدمها اللي هي موضوع التبخيري، اللي هو تأثير حراري عن طريق البخار، واحنا بنحمل هالبخار اللي طالع في المواد اللي حتساعدنا. ومن افضل المواد اللي حتساعدكم في موضوع الكحة والعطسة، وهذه حنستخدمها في البداية في موضوع التبخيري، اول شيء الزعتر البري او الاوريغانو. الزعتر البري رائحته قوية في عملية، والمواد اللي موجودة فيه اللي هي قاتلة للبكتيريا وقاتلة للفطريات وللجراثيم، وكمان بتعمل عملية توسعات في الأغشية المخاطية وفي الأوعية المخاطية وفي الحويصلات الهوائية. ريحة الزعتر وخصوصا الأوريغانو لأنه بري بيكون قوي أكتر، وبتعمل عملية تخفيف لحدة الهستامين وتجفيف للبلغم. يعني بهاي الأعشاب بالعادي إذا بنستخدمها بنشعر في جفاف بعدها، فعشان هيك عشان ما نشعر في الجفاف، لأنه الجفاف بيزيد القحة وبيزيد الخشونة، لازم نضلنا نشرب مية قبل وبعد. مية، واللي ما عنده تحسس من الليمون مية بليمون. بس ممكن في ناس في وضعية التحسس هذا القوي عندهم قحة وعطسة، حتى شوية ليمون ممكن يتحسسوا منها وتزيد القحة والعطسة. فانتوا بتاخذوا الشغلات اللي بتريحكم، مش الشغلات اللي اخذت شوية ليمون صار عندي قحة اكثر. اذا هاي ابعد عنها وامشي على الشغلات اللي بتريح. ماشي. هلا الاوريغانو بدون يعني شرح طويل، خلينا نمشي على السريع. النعناع، البصل الأحمر الفريش البلدي، البصل، تبخيرة البصل، الليمون الكامل مع القشور بس مغسول ومقطع ومحطوط في المياه هذه اللي بتغلي، هذه اللي احنا بنعمل تبخيري. البيكنج صودا بس هذه قوية شوية، هي بتستخدموها طبعا للكبار، هذا الحكي مش للأطفال. هلا احنا ما بنحكي عن الأطفال. البيكنج صودا اللي هي البيكنج صودا اللي بنستخدمها في طهي الطعام، ملعقة بنحطها كربونات الصوديوم بتغير الحموضة لقاعدة، وهذا اللي بدنا إياه اللي نخفف من عملية التحسسات والتهيجات. شو كمان ممكن نحط في التبخير؟ لبان الذكر او صمغ القندر، هذا على السريع. شو كمان انا ممكن احط في التبخير؟ الملح، وكيف ننسى الملح افضل طبعا اي انواع الاملاح. في عندنا الملح الهيمالايا، في عندنا ملح البحر الميت، بيحتوي على مغنيسيوم وبوتاسيوم ومواد جيدة جدا غير ملح الكلورايد الصوديوم. ففي هاي الحالة احنا بنحط لنا فنجان من الملح على المياه الساخنة. شو كمان للتبخير بنفع؟ خل التفاح، فنجان من خل التفاح العضوي كمان جيد جدا للتبخير. اللي هي الفوائد تاعت هاي المركبات كلها مجتمعة، بتخفف الاحتقانات، وزي ما حكينا بتفتح الجيوب الأنفية.
طيب، طب هلا استخدمهم كلهم يعني مع بعض ولا وحدي وحدي؟ لا، وحدي وحدي. يعني بدي احط مثلا ملح واوريجانو، تبخيرة ملح واوريجانو، احط هالبشكير فوق راسي واعمل لي حركات شهيق وزفير، شهيق وزفير من الانف، من الانف. يعني بدنا نسكر ثمنا في موضوع التبخيري، نضلنا حاطين كل التنفس بده يكون عن طريق الأنف وليس عن طريق الفم كالمعتاد بالنسبة للزفير. فشهيق وزفير، شهيق وزفير، واحنا مسكرين ثمنا في موضوع التبخيري اللي ندخل ونطلع فقط عن طريق الأنف. فهاي التبخيرة جيدة. كم مرة نسويها؟ مرة لمرتين. الفترة الصباحية طبعا اللي بيكون فيها زيادة في تهيج الكورتيزون والادرينالين والضغط بيكون مرتفع، ممكن نشعر في سوء او قبل ما ننام. طيب، وهذه آمنة 100% وجابت نتيجة كويسة وساعدت ناس كتير في المرحلة اللي مرينا فيها الفيروسات وكورونا والالتهابات والتسكير الجيوب الأنفية. الطريقة الثانية لما ننزل لتحت في عملية التنظيفات اللي هي المضمضة والغرغرة. المضمضة والغرغرة بتكون في كل المواد هذه اللي حكينا لكم عنها، يعني منها لبان الذكر مثلا، إذا بتذوبوا لكم ملعقة تنقعوا 3 ساعات لبان الذكر ينقع، وبعدين المياه تاعته بس لازم نحله، يعني ما بنقدر ناخده بشكل محلول، بيكون مركز. يعني نحط لنا ملعقة على ربع كاسة من المياه فقط ونتمضمض فيه ونتغرغر فيه. إذا شفنا إنه المحلول لسه ممكن بدنا أكتر، نحط ملعقتين من المحلول هذا اللي حلناه. لبان الذكر كويس كتير، قاتل للبكتيريا، وهو كورتيزون طبيعي أصلا. كورتيزون طبيعي حيخفف حدة الاحتقانات نيابة عن الكورتيزون الصناعي اللي هي من العلاجات الطبية. طبعا بتعتمد أكثر شيء على الكورتيزون، سواء بخاخ أو سواء حبوب أو سواء إبر، اللي نخفف من حدة التحسسات في الجهاز العصبي والاحتقانات هذه. المضمضة قلنا لبان الذكر. المضمضة في مثلا نغلي لنا 4-5 فصوص من القرنفل ونتمضمض فيه ونتغرغر فيه. القرنفل جيد جدا، في نفس الخصائص اللي في لبان الذكر من كورتيزون وضد للالتهابات. اليانسون ممكن نغلي ونتمضمض منه، نفس الفعالية أهدى شوية. البابونج من الأعشاب الآمنة والمريحة جدا إن نتمضمض فيها ونشرب ونتغرغر فيها. الزعتر من أفضل الشغلات المعقمة اللي ممكن نتمضمض فيها ونتغرغر فيها. غير الأعشاب هذه الزيوت، المضمضة بالزيت. إذا أنا عندي بدي أزيد جهاز المناعة وأنظف الجيوب الأنفية وأنظف منطقة الفم، إذا بتمضمض الفترة الصباحية والفترة المسائية. بحط ملعقتين من زيت الزيتون في ثمي وبضلني مسكر ثمي واعمل الحركات هذه فقط، عملية مضمضة. وبعد ما اخلص المضمضة بزيت الزيتون ببصقه في محرمي وبرميه. بروح بعدين اذا ما بدي زيت زيتون ممكن زيت جوز الهند، نفس وقوي وكويس ومنيح بالنسبة لموضوع المضمضة. اللي بفضل يحط مع المضمضة بعد مطحون بودرة من الأعشاب زي القرنفل، زي الهيل، زي البابونج، ممكن يخلط مع الزيوت ويمضغ، يظل يمضغ مع الزيوت. هذا حيساعد كتير. فالمضمضة مرتين، المضمضة عن جد حترتاحوا عليها. طيب، يعني تبخيري، مضمضة، غرغرة، شو كمان؟ كمان بدنا نشرب بعض الشغلات، يعني ننزلها على معدتنا. نفس الأعشاب، لبان الذكر ملعقة منقوعة وملعقة صغيرة ممكن تبلشوا فيها وتاخدوها في الفترة الصباحية، تاخدوا نص كاسة، والفترة المسائية نص كاسة. هذا حيخفف حدة الاحتقانات. الزعتر
نفس المبدأ، تغلوا شاي زعتر تحطوا عليه ليمون قبل ما تشربوه وتشربوه. وكمان موضوع العسل الأسود خصوصا، أو في ناس بيحكوا العسل الأبيض، أي عسل بس المهم عسل كويس من مصدر كويس. العسل حيخفف كتير في عملية التحسسات هذه والكورتيزون وعملية انسداد الشعب الهوائية، وينصح فيه دائما. بس العسل مش كمان هذه الأمور للأطفال، يمنع العسل للأطفال تحت سن السنة تقريبا. شو كمان ممكن طبعا الليمون، هاي العسل، والأعشاب المورينجا، إكليل الجبل، هذه مليئة بالزنك والزنك وفيتامين سي كمان. هاي الأعشاب كلها، الميرامية، كل الأعشاب العطرية بتساعد في عملية تخفيف عدة الاحتقانات، بس وقلنا لكم أهمها. طيب، ويعني هاي الأعشاب كمان حتخفف من حمض المعدة والارتجاع المريء. طيب، غير الأكل والشرب والتبخير، الطرق تانية، الطرق اللي بدها تحسن الوضع التنفسي، اللي هي التمارين التنفسية والحركات التنفسية اللي لازم تكون على يوميا. الحركات التنفسية بتعتمد أول شيء حركات إطالة، يعني بدي أرفع إيدي لفوق، أخذ شهيق، أحبس الشهيق في صدري لمدة 5 ثواني، أعمل إطالة للحويصلات الهوائية، تكبيرة للسعة الرئوية، يعني زيادة تحمل القفص الصدري. فبعمل لي أكم من حركات هيك صباحية، من الحركات كلها اللي بنعطيكم إياها، اللي تنشط الجهاز التنفسي والعضلات هذه اللي هي مسؤولة عن أخذ الشهيق وإخراج الزفير. الشغلة الثانية من التمارين التنفسية انكم تحبسوا النفس قد ما تقدروا، 5 ثواني، 10 ثواني، 15 ثانية، اني بس احبس النفس وظلني حابسه واطلعه على شكل زفير شوي شوي. هذا حينزل الكورتيزول، حينزل الضغط، حيخفف من المياه. الشغلة الثالثة من التمارين التنفسية اللي حتساعد كتير، تنفس فقط عن طريق الأنف، يعني نسكر فمنا ونمشي شوي ونتحرك، وخصوصا في أشعة الشمس لازم نتعرض للشمس، لازم نتعرض للشمس اساس ناخذ فيتامين د وأشعة تحت الحمراء، وهذا حيخفف الالتهاب مباشرة وحيخفف الاحتقانات. وعن طريق المشي هذا وانا مسكر ثمي، حتكون صعبة في البداية لأنه في عندي تسكيرات أنا في الجيوب الأنفية، ماني عارف إنها صعبة، عشان هيك بدي آخذ شهيق وزفير، شهيق وزفير، اللي أقدر أفتح الجيوب الأنفية وأزيد من السعة الداخلية لهذه المجاري والحفر زي الجيوب الأنفية والمجاري التنفسية. طيب، هلا نروح للأطفال وبعدين بنرجع. للأطفال ما بينفع معهم تعطوهم أكل وشرب. الأطفال اللي بده يمشي معه اللي هو الحمام البخار، يعني تحطوه في البانيو مع حمام مياه فاترة هيك ويكون في بخار، والأفضل إنكم تغلوا مغلي من مياه البابونج، الأعشاب هذه اللي بنحكي عنها، الزعتر، النعناع، هذه كلها ملينة ومهدئة. بنغلي لنا بريك شاي بنحط فيها الأعشاب، خضراء يابسة مش مشكلة، بنحط عليها المياه بنغليها وبنحطها مع المياه اللي محطوط عليها، محطوط فيها الطفل في البانيو أو في الوعاء. بنحط كمان الملح وبتعملوا حمام. الحمام هذا بده فرق، يعني تغسلوه وتعملوا حركات المساج في داخل المي للطفل في المياه الساخنة، لا ايديه لا اجريه لا بطنه. بعدين تصيروا تمسكوا ايديه واجريه وتحركوهن وتجبدوه للطفل، يعني تمرنوا وتحركوا. بعدين بتشيلوه من هالمياه، بتنشفوه كويس، بتغسلوه بعدين بمياه بدون الأعشاب والأملاح هذه، بتغسلوه، بتحطوا عليه زيت زيتون أو زيت جوز الهند فقط. إذا في عندكم النعناع حطوا شوية نعناع أو زيت نعناع بسيط بس بمقدار بسيط، نقطتين من الليمون على زيت الزيتون أو زيت جوز الهند، ويمسكوا هالزيوت هذه يدهنوها شوي، يدفوها ويدهنوا الطفل كله من إجريه لصدره
وركزوا على المنطقة الصدرية، ومش بس المنطقة الصدرية، ما ننسى انه هذا قفص صدري، يعني في له جهة خلفية اللي هي العمود الفقري من الخلف، اللي هو الجهة الخلفية للقفص الصدري. فبدكم تعملوا المساج للطفل من وراء ومن قدام في المنطقة الباطنية والمنطقة الصدرية، وتريحوا له الغازات وتعملوا له على المنطقة الباطنية. ما دام ريحنا الغازات الجهاز التنفسي بيرتاح والنفس بيرتاح، لأنه كله نظام ضغط. يعني إذا زاد الضغط، واحد عنده غازات في الأمعاء وغازات في القولون وحمض المعدة زايد، منطقيا إنه حيعمل ضغط على عضلة الحجاب الحاجزي، المفروض منها إنه مع وضعية التنفس تنزل لتحت، تضلها نازلة. فإذا ما في مجال إني أنزلها لأنه أنا ممتلئ في الغازات، في هاي الحالة بصير عندنا هذه الحالة. عشان هيك بدكم تركزوا على عملية تاخذوا الكمون، تاخذوا الشغلات اللي ما تهيج. ما ننسى إنه إحنا مع في غشاء مخاطي واحد، سواء اللي في الأمعاء أو اللي في القولون أو اللي في الرئتين. عشان هيك في شغلات ممكن تتحسسوا منها وتزيد الحساسية وتزيد القحة وتزيد العطسة. منها ممكن الأسماك ممكن تعمل عملية زيادة. فالشغلات هذه بدكم تبعدوا عنها. منها البيض مثلا، ليش بيقولوا لنا ما تاكلوا بيض لما يكون عندكم رشح وكذا. في ممكن ناس يكونوا حساسين للحمضيات، لخل التفاح. اي واحد حساس لشيء معين يبعد عنه، سواء اكلا او تبخيرة او شربا او اي شيء ثاني. نبعد عن التحسسيات، واكثر التحسس اللي بتعمل تحسسيات تهيج اكثر. عندكم السكر، وعندكم الزيت القلي اوميجا 6، ومش ناقصنا اوميجا 6 كمان. والخبز الابيض طبعا، الدقيق الابيض. هدول الثلاث شغلات في فتره القحه والعطسه خففوا منهم او بعدوا عنهم نهائيا. اقل ما فيها بين ما شويه تخففوا. بعدين بالنسبه مش بس التمارين، يعني القدره التنفسيه لازم تزيدوها. يعني لازم الرياضه والمشي والحركه والهروله، السباحه، وخصوصا إذا كانت في مياه البحر المالحة. يعني أنتم في هاي الحالة بتاخدوا كل العناصر اللي بدكم إياها. جلسة علاجية كاملين، أروح أسبح في البحر اللي هي مياه مالحة، يعني هاي مغطس ملحي زي ما بنحكي لكم، مليئة في الجو كله يود وكله مواد معقمة ورطب. يعني انتم بتاخذوا تبخيرة طبيعية على صدركم وعلى الجهاز التنفسي، سبحان الله، مدعمة بفيتامين د، لأنكم تحت أشعة الشمس، مدعمة في تحفيز عصبي وانتم ماشيين على الشط حتى بدون ما تسبحوا أو ماشيين في المية. اللي ماشيين في المية هدول قاعدين بيعملوا تمارين قوية لعضلات الرجلين اللي بيمشوا في المية، وبيحاولوا يسرعوا داخل المية، بس عملية مشي مع مقاومة المية. أفضل تمارين للجهاز الحركي للعضلات. انتوا بتعملوا تقوية للعضلات بدون ما تعملوا ضغط على المفاصل المهترئة، لأنه الجاذبية فيش جاذبية. أنا في المية بس قاعد بعمل مقاومة. أفضل التمارين اللي بدكم تسووها اللي حتحسن لكم وضعكم الصحي كامل، روحوا على شواطئ البحار المالحة، ولما تخلصوا سباحة خذوا لكم جلانين من هالمياه هذه، بس تكون مش بعيدة عن التلوثات، واستخدموها في عملية نقع الرجلين في البيت. فهاي المياه المالحة كويسة كتير. هذه بعض الأمور اللي للأطفال. بعد عملية المساج طبعا بندفيهم بشي دافئ، خليهم يعرقوا. نقطة مهمة سواء للأطفال أو للكبار. حكينا فترة الليل فترة زيادة في الأعراض، الكحة والعطسة وضيق التنفس، وإنه نصحى هذه مزعجة كتير بحد ذاتها. يعني مش بس الكحة بس، وما بتخلينا ننام. والنوم ضروري إن نريح راسنا ونخفف من هالتحسسات. ففي هاي الحالة النومة بدها تكون، لازم نرفع الرقبة ونرفع حالنا واحنا نايمين على ظهرنا، بحيث نكون مرفوعين تحت زاوية واحنا نايمين. هذه وضعية
بتسهل عملية سيلان السوائل، وبتخفف الضغط شوية عن الحجاب الحاجز وعن العضلات التنفسية، وأقل ما فيها يعني بتريح الجهاز التنفسي. فلازم نميل التخت، يعني نرفعه من الجهة تاعت الراس أبو 15 سنتي، نحط لنا طوبة ونخليه هيك مايل، وننام على ظهرنا. إذا بدنا ننام على ظهرنا نضمن إنه حاطين مخدة كويسة اللي راسنا شوية مايل ومرفوع لفوق، يعني يكون فيه فتح للجيوب الأنفية، والأقنية تكون مفتوحة. ونحاول نحط مخدة على اليمين وعلى الشمال على جانبنا واحنا نايمين على ظهرنا، ونحط ايدينا شوية على المخدات هدول بحيث القفص الصدري يكون شوية مفتوح أكتر. هاي أفضل وضعية تنفسية. اللي ما بيقدر على ظهره ممكن على جنبه، بس بنفس الوقت لازم يبقى مميل التخت، وبنفس الوقت لازم يبقى حاطط مخدات تحت ايديه ومخدات تحت رجليه. وضعية النوم ضرورية جدا سواء للأطفال أو للكبار. بالنسبة للكبار شو كمان في شغلات، هذه هي الشغلات الرئيسية، يعني مش هتحتاجوا تاخذوا أكتر من هيك، يعني شوية تبخيرة ممكن تساعدكم. الشغلات اللي حتساعد كمان وخصوصا فترة الليل، صحن الملح، صحن أو صحنين ملح. تحاولوا تجيبوا ملح الهيمالايا، ملح البحر الميت، تحطوه في الغرفة وتكشفوه اللي تعملوا عملية زي تبخيرة ملحية تنتشر فيها الهواء. حكينا لكم امبارح عن مغارة الأملاح اللي هي علاج قوي جدا للحالات التنفسية، متبع كتير في أوروبا طبعا، بس مش عنا، صعب تلاقوها. فانتوا جيبوا هاي المغارات، حطوا الصحون الأملاح وخلوها تبخيرتها الغرفة تضلها ملح. واللي أقوى من الأملاح وهذه كمان مجربة اللي هي البصلة، تبخيرة البصل، بس إنه نجيب لنا راس بصل نخليه في قشره، بس يكون أحمر يعني عضوي، يعني الروائح والغازات والزيوت العطرية هذه بتغطي كل البيت. بعد ما نجيبه بنقطعه شريحتين، بنحطه في المياه وبنغليه لمدة 7 دقائق فقط، بالدقيقة 7 دقائق. بعدين بنشيله وبس بنحطه بالصحن، وممكن تحطوه على صحن الملح كمان، وخلوه وخلي يعطر الأجواء في ريحة البصل. هاي أفضل طريقة ساعدت كتير ناس بإزالة مباشرة، وأنا شخصيا جربتها ومجربة، وإنتوا جربتوها، وكثير من المعلقين جربوها. وإنتوا إذا بتعرفوا وصفات حطوها في التعليقات. نفس الشيء وصفة البصل، نفس البصل على الرجلين من تحت، هذا حينزل الحرارة مباشرة سواء للأطفال أو للكبار. حيخفف حدة البلغم بشكل كبير. احنا لما نحط البصل احنا بنحط كبريت، بنوصل لدمنا كبريت عضوي، وبنوصل له أليسين، وبنوصل له مواد ضد الأكسدة. كيف يعني بدنا نوصله من اجرينا؟ بده يوصل من اجرينا، لانه هذه المواد تخترق الجلد، تخترق طبقة الجلد، بعدين بتنزل من طبقة الجلد على الطبقة اللي تحت الجلد اللي مليئة في الأوعية الدموية، وبمتصها. وخلال دقائق بتحطوا البصل من تحت، بتصير ريحة ثمكم كلها بصل، بسبب هذه الخاصية السريعة للبصل في عملية التطهير. فزيدوا من البصل، وزيدوا من الثومة، وزيدوا من الخضروات والألياف والحبوب الكاملة، وابعدوا عن أي شيء تتحسسوا منه، واعملوا التمارين التنفسية والتبخير والمضمضة والغرغرة والمضمضة بالزيوت والنوم الصح والتعرض لأشعة الشمس. وإنكم تركزوا في أكلكم، ما تزيدوها، يعني شوربات، خضروات، شغلات بسيطة، يعني حمية مريض، اللي ما تهيجوا الجهاز التنفسي ولا زيدوا الغازات. أنا بتوقع إذا ولو 10% من التعليمات هذه اتبعتوها حتنتهوا من لا كحة ولا عطسة. وللحالات المزمنة بدهم يحاولوا ياخذوا شوي من هالإجراءات هذه ويصيروا يطبقوا يوميا، وبدهم يصبروا بس مع الأيام
من اول يوم يشعروا انه صار الوضع احسن، صارت الازمه تيجي اقل، صارت القحه تيجي اقل، يعني بصير الاعراض تختلف مباشره. وهيك احنا بنكون رجعنا للاصل وعالجنا المشكله المسببه للكحه والعطسه، اللي هي مجرد اعراض موجوده. ولو ما كانت موجوده ولو ما كحينا وما عطسنا يعني بصير اضرار تانية، فلازم نكح ونعطس. طبعا لما بدنا نكح، كيف نكح هلا؟ اللي نكح بشكل صحي ونستغل، ما احنا كاحين وعطسين، خلينا نستغل هالكحة وهالعطسة انها تشيل معها شوي من البلغم، لانه هي هدفها انها تشيل هالبلغم او اي عوائق موجودة، اي عائق موجود في مجرى الجهاز التنفسي. فعشان هيك بنفضل احنا نكون قاعدين لما بدنا نعطس او نكح، وبنفضل انكم تحطوا ايديكم على بطنكم وتعملوا عملية كحة متتالية، يعني متتالية مع عملية ضغط على المنطقة الباطنية اللي تعمل زي عملية عصر، اللي نحاول نطلع قد ما نقدر من هالبلغم وبنبصقه. المرة الثانية بنكح بنبصق بلغم أقل، المرة الثالثة بلغم أقل، بس بهاي الوضعية إحنا بنشيل من تحت وبنطلع لفوق. هذه بتساعد كتير، بس ما تحزكوا على حالكم كتير، لأنه دائما إذا واحد عنده تحسس وكحة وعطسة هذا جهاز عصبي، يعني أي شغلة إذا خفت ممكن أصير أكح وأعطس. أي حالة نفسية بتسبب إني بكح وبعطس. إذا واحد عطس قدامكم وشفتوه عطس طوالي أنتوا بتنعدوا وبصيروا تعطسوا. إذا شفتوا واحد الثاوب نفس الشيء، كل اللي بالغرفة بيصيروا يتثاوبوا. يعني هاي شغلات عصبية فسهل إن نتأثر فيها. ابعدوا عن المنبهات، أي شغلة بتنبه، القهوة، أي شيء، الكولا طبعا هذه ما في لها حكي، هاي شغلات بدائية مش مضطر أحكي لكم عنها، فأنتوا فهموها لحالكم شو الشغلات اللي بدكم تبعدوها، شو الشغلات اللي تزيدوها، وشو الشغلات اللي تتعاملوا معها كعلاجات بيتية بسيطة مضمونة ومعروفة وأمان، سواء للأطفال أو للكبار في المحاذير اللي حكينا لكم إياها. شكرا لكم، تحياتي لكم، دكتور محمود السوس من مدينة ميسيساغا، مباشر كما عودناكم. سلامات.